السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحين احنا بدنا نقطع اليوم قطفنا العسل. اليوم قطفنا عسل النحل، النحل الصافي 100%. العسل الصافي. وجبنا البرواز هذا، بدنا ايش؟ بدنا نقطعه شقف صغير صغير. محمد استنى شوي. الله وبركاته. كيف حالكم يا جماعة؟ إن شاء الله بخير. كل المشتركين تاعينا إن شاء الله بخير وبصحة وعافية، وبصحة وعافية. كل مشتركين مملكة أم حسان. أم حسان. اليوم احنا قطفنا العسل من النحل، جبناه اليوم وقطفناه وشافوه مباشرة، بث مباشر عملنا، والكل حكى معانا والكل دعانا، واحنا الحين بدنا نجرب. طلعنا من المنحل أكم من برواز، بدنا حسان اخذ بروازين، فتحهن له واخذهن وقصقصهن، واحنا هالحين بدنا نعمل بروازنا. هاي يا حبيبات قلبي، يا عسولاتي، يا روحي، يا عيني، احنا هالحين بدنا نعمل ايش؟ البرواز بتاعنا. هاينا بدنا نقصه، هاي ابو حسان ماسكه بده يقصه. دير بالكن انا بعرف اقصه، انا متعلمه وشاطره شاطره. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا توكل على الله. روح روح يا ابو السحس، ايوه قول يا الله. ما شاء الله ما شاء الله عليهن ريحة، ما شاء الله والله ريحتهن بتشهي يا جماعة، بتشهي، ما بتستاهل إلا لطمامكن الحلوة، والله والله إلا لطمامكن الحلوة يا حبيبات قلبي. هايو بيعمل على حسب السيخ أو السلك بتاع الشمع. هايو كل طرف سيخ من هان ومن هان، حز من هان وحز من هان، بياخدوا طول طول. مين اللي جا؟ روز. زق الغاز. هاي هاي ها هاي الشريح، هاي نزل الشريح يا حبيباتي. ماشي. هاي السلك. فيش كمان جوال نضوي، الكهرب قاطعة يا بنات. هاي السلك شايفاته؟ هاي السلك طلع. هاي هذا هو السلك، هذا هو. خلص يلا ننتقل للشريحة الثانية. هاي الشريحة الثانية، يلا الشريحة شريحة يا بنات، شايفات؟ وبنوريكن هالحين السلك الثاني كيف بيبقى النحل بيبني على السلوك هذه البرواز هذا كله، هذا كله بني النحل. هاي الشمعة الثانية. هاي الثانية، هاي ها طلعين، شايفات يا بنات؟ وين بحسبها. السلك. هاي السلك الثاني يا حبيبات، شايفات؟ براويز. يلا بنعمل ايش الثالث؟ في تعرفن يا بنات مرار بنعمل يا مرار يا بنات على الماكينة وبنسيحه، بينزل لحاله، بنسيح السلك. عشان فيش بينزل شكفه وحده، كله المستطيل هذا بينزل مرة واحدة. بس فيش عنا كهرب. اسحبوا لغاد. لو في كهرب، هاي الثانية فيش كهرب. اجت. لو في كهرب لعملته على الكهرب ووريتكن كيف ما احلاه. بس في ضايل كمان برواز، انا طلت بروازين. البرواز الثاني هعمله على الكهرب واوريكن اياه. هاي السلك الثاني، وريهن السلك الثاني. هاي السلك الثاني، هاي اطلعوا، شفتين؟ يلا هاي بده يطلع. احنا طفينا شوية عشان يا بنات الاذان اذن العشاء. هينا بنعمل في بقية البرواز. البرواز هاي، يلا يا حبيباتي. وين الضوء؟ ايوه البرواز مع ابو حسن. الحين يا حبايبي اكلوا مع ابوهم شقح البروازين. وهي اخر واحد. وابوهم ضايل، ضايل الحفه الصغيره هذيك. ابوهم طعماهم اكلوا عسل شمع لما قالوا العيد بكره. هالحين هذه ظلت، هالحين هذه هي. هاي البرواز هيك. شفت البرواز؟ هاي البرواز. هاي برواز. هاي برواز النحل العسل. يلا. بنحطه في الخلية، والنحل بنحط له شمعة صغيرة خفيفة رقيقة رقيقة، والنحل بيبني عليه كل هذا اللي شايفاته ببني عليه. قطع عاد هذه الصغيرة هذه ايش هذه للأكل ما شاء الله عليهم. استنى يا حمودة، طلع، استنى يا ابعد راسك، تفرج تفرج على ايش بوز حمودة، تفرج على بوز أمير. يلا يا أمير. خذ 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 غير. شبع أمير شبع. تفرج على يوسف ما شاء الله يا تيتا، بوزك بسع نص الحز انت. يلا يا روزة. خذ. روزة يسعدها الله يختم من عمها يا ناس. ابو حسان يلا، ابو حسان يلا، حط في طمك يا ابو حسان. وين اكبر شيء؟ لا اكبر واحد يلا. ها لا هذا كل هذا يا ابو حسان. لا هذه لا. لا لا لا. خلي هذا النص الثاني لام محمد. الرحمن الرحيم. تفرج على ابو حسان، تفرجوا مكيف كيفك بالعسلات يا ابو السيح. هتذوقوا بالله بروازنا زاكي والله. ابو حسان روعه روعه. بدي كمان، بدي كمان. خذ يا تيتا. استنى. مسكاب. يا بنات لو اقول لكم ايش زاكي. وين العلبة تاعتنا؟ حط العلبة يا تيتا. هذه العلبة بصوا، هذه العلبة حسان زبطها له. بقى بدي يبيعه حسان، لما داقوا قال لا والله ما انا بايعه. انا بدي والله ما غدا نبيع. عسل عسل لا يوصف. شايفات يا بنات؟ شايفات هالعسلات محلاهن؟ عسلات حلوة. خلي قطعتين بدي. هات قوم صحن من جوا. محمد يوسف. حمود. تعال هات لي يما صحن من عندك. بنقط يعني مسكاه. خلاص. كنت تاكل فيه تلاقي بشرط عليك من كتر. نص. صغير يعني. بدنا نودي لم أنيس عشان طلبت من الشمعة، بدها من الشمعة. لا الشكل صغير كثير هذا، هات واحد أكبر. بسع بسع بنحطه فوق بعض أحسن، أحسن ما يكون فوق. بالله يما بسيح العس. نعم. خدي. هات. يلا ايش عملت يا محمد؟ شلته؟ خلص شيل هذه وحط الباقي هون. هذا قصة هيك؟ اه وشيل كمان واحدة من هنا هيك. ايوه حطها هنا. هذا تودي لهم اياه؟ هات. يلا ريمو هذا النا كل يوم الصبح. وين الصحن؟ هاتي يا انت بصحن بلاستيك من جوا، ناوليني اياه. يلا يا اولاد عشان تودوا هذا الصحن لم انيس. يلا يلا يا جماعة بدي انهي الفيديو هالحين يا حبايبي. يلا يا روحي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألف صحة وعافية على قلوب اللي أكل واللي ما أكل، ويا ريت كان عندي يا حبيبات قلبي. واللي شاف كمان. واللي شاف. أبو حسن بقول كده صحة وعافية على قلب اللي شاف. حبيبات قلبي لايكاتكن يا روحي، لايكاتكن يا حبيبات قلبي. طلع أمير محلاها الإصبع، هذا الإصبع اللي بقى يلحس في العسل. بتمنى من الله، بتمنى من الله اشوفكن بصحة وعافية حبيباتي، ويا ربي ربنا يسعدكن ويا ريتكن جنبي اللي تذوقن هالعسلات الحلوات اللي زيكن مزبطات. يلا يا حبيبات قلبي، سلام يا روحي، مع السلامة، اودعتكن في امان الله، مع السلامة يا روحي. هذا كويس يا بنات لعقول الاولاد، الذهن بتاعهم، امتحاناتهم لامتحاناتهم. ايوه ايوه يا حبيبات قلبي، مع السلامة. روز بتمسي عليكم وتقول لكم مع السلامة حبايب قلبي يا احلى مشتركين. يلا سلام يا روحي.